قبيله صبغت plafond ديال الصالون ووجدت الفطور، قلت ليه الفلوس الحمام والكساله، خنزر فيا. وانت واخا تكوني عندي انا ما نعطيكش الفلوس الحمام والكساله. انت اللي صبغتي plafond ديال الحيط الصالون، اش بغيتي شي ما وشنو ولاش غنعطيك انا تمشي للحمام؟ تعومي في الدار لامك، عملي في الدار وشعلي البوطه وديري البرمه وبزاف عليك، وتقولي لي الفوطه نقول لك خرجي ليها. انا مجوج بمرا ولا حميد صاحبي كيصبغ في السقف خانزه بريحه دوليو، جيت لدخل الدار لقيت عندي انا موسم ديال الصباغه في الدار. نجي نعطيك انا فلوس الحمامين على جدك؟ علاش علاش؟ وسيري لامك سيري ومعانا ما يعطيكش فلوس الحمام، عمي في الدارتي وعمي بصاني كروه، فهمتيني؟ علاش واش غيستافد؟ الدوليو راه كيشم فيه، بوقتيه مالك رمضان وبنادم سخفان وجاي لداخل دارو لقى حمد صاحبو ولقى الدار خانزه بريحه الدوليو، وجا ما فطرش حتى في خاطرو وفيه السم وفيه العقص، فهمتي؟ مع l'avocat دابا كثرات خاصو فيني قاعد احمد صاحبو، راكم نتوما فاهمين. جات قالت لك اعطيني فلوس الحمام، حمدي الله ماشي على امك شي طبسيل، قسما بالله كنتي عندي انا تكون صيفطتك لداركم. وحنا ال plafond بشحال غنصبغو حنا؟ وانتيا باش تعرف راسك بومه، الرزق مع الناس، الشي رزق رحمة الله ما تخليهاش تنزل. نجيبو الصباغ مسكين يصبغ لنا السقف وندورو معاه بواحد 500 درهم ولا 300 درهم، واقفة في رزق عباد الله انت. وتجي تقول لي اعطيني فلوس الحمام، والله لا خدتيهم بال جلسي لامك للدار، سيري زيف حياتي انت زيف حياتي صافي سالينا تصبغي الدار. شو دابا انت شو؟ يلا ولات باغا تصبغ السقف هادي، يلا دوي معاه يلا. بالله عليكم هاد الراجل اللي كان داير مجهود كبير وباغي يخدم وباغي يدير الدار باش يتزوج، واش كان في المخيله ديالو ان مرته اللي غياخد غتصبغ السقف ديال السطح؟ دابا قولوا لي المخيله ديالو طيب ليه شهيوه، يشوف شي حاجه، شي لبسه في شي بلاصه، هادو هما المخيله ديالنا. شي بلا ما نبقى نهضر بزاف، وشوف دا شو الحالة كي دايره. وكنتي عندي انا نجري عليك والله، ولا نمشي عند امي ولا نمشي عند صاحبتي من الاخر. الو صاحبتي فينك؟ انا غنجي نفطر عندك، نجيك من الاخر نطردق لك الكبده، انا نخليك دوي بوحدك في الدار مزيان تبارك الله. مالك على حال مالك اختي انتي مالك؟ قالت لك فلوس الحمام، والله لا خدتيهم. سيري اختي الله يسهل لك، ما تبقايش تفرجي فيا، ما عندي ما ندير بك انا. سيري غتعادي ليا عباد الله هنا يوليو مسطيات بحال كيتحمسوا تا هما يهزوا الصباغه ويبداو يصبغوا في الحيوط على اخر ايامهم يوليو الصباغات. سيري اختي سيري بركه. وانا دابا انتي.